شكلهم بياخدوا الكلاب يلا موتوها ياكلوها يعني. استنى حاجة، كانوا بياخدوا الكلاب ياكلوها. بص بص بيحطوا اكل منهم للكلاب، بيحطوا منهم للكلاب يلا واحنا شغالين كده بياخدوا. بص بص الكلب ده هينام، الكلب الاصفر ده هينام وهم دول بيحطوا لهم اكل ويحطوا في العربيه دي الكلاب. بص الكلاب هتنام دلوقتي بيتخدروها، اللي هم المجموعه دي تبقى مش عارفه لبنانيين ولا ايه. بص الكلب الابيض ده نام ازاي، تعالى الكلب الابيض ده جنب العربيه نام ازاي. بص بص هيمسكوه ازاي. بص البت اللي شعرها اصفر دي، بص بص بص, بص راح جابها ويجيب الكلب ويجي. بص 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 بيحسس عليه ازاي، شفتوا؟ هيشيل الكلب يحطه في العربيه دلوقتي. بص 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 شاله كده خلاص. بص هيجيبه جاي يحطه في العربيه اللي هي السوزوكي دي. شفتوا؟ والتاني ابو تيشيرت اسمر ده اللي بيعبي، التاني بيروح يجيب له. بص الكلاب بقى بيخدروها. بص هيجيب الابيض دلوقتي يحسس عليه. خدوا من هنا 4. بص بيقول لك احنا خدنا من هنا 4. في واحد اهو، واحد هناك اهو. هيروح يجيبوه دلوقتي، كل ده يجيبوه جنب الشجرة اهو. بس اديك كلاب في العربية. بص التاني راح جاب الكلب منين، جاي منين، جاي منين خلاص. 8 جاي. وفي واحد هنا بتشاور له عليه. بص بيقولوا له احمر متخدر. بص بص هو التاني جاب التاني جاي اهو. بص جابه وجاي اهو. كده 8 وهيروح يجيبوا ده دلوقتي. مش واخدين بالهم منه. لا ما انا هنده لهم دلوقتي اعرفه وابلغ بص الكلب مش قادر يقوم. بص اسمه ضياء، اللي راكب العربية السوزوكي اسمه ضياء. يروح يجيبوا دوت. بتقول له متخدرين. يعني الكلب اللي جنب الشجرة ده متخدر.
خضر عادي بص قاعد عادي، يروح يطبطب عليهم واخده معبيه. هو الاكل اللي بياكله ده هم اللي حاطينه. مخدر يعملوا له جسم ما يقدرش يتحرك. عشان كده هو شايله. الكلب سايب نفسه خالص. بس اهو. شوف بس اول ما يروح ما يجي يشيل اقول له انت بتعمل ايه؟ انا بصورك. مش عايزين نعمل مشكلة ساي. مشكلة ايه يا عم؟ يعني كده هو جاب الابيض هناك اهو. وادي واحد بيكلمه اهو. بس هيروح يطبطب عليه وهياخده. بس بيعملوا ازاي؟ بيديله ابره ازاي؟ اداله ابره ازاي في ظهره؟ ايوه. يا برنس انت بتاخد دول بتعمل بيهم ايه؟ على فكره انتم متصورين وهنزلها دلوقتي على الوقت. لا مش هتنزل، انا هنزلها دلوقتي على الفيس دلوقتي وهكلم الحكومه. ماشي يا ريس.